عليكم ومرحبا بكم في أول فيديو لي في قناتي على اليوتيوب. الهدف من هذه القناة هو أنه سأشارككم تجربتي الخاصة في مجال الإي كوميرس وكيف التربح من هذا المجال. سأطلعكم أيضا على طريقة إنشاء موقع كالتجارة الإلكتروني بشكل محترف وبصفة قانونية دون أن تتعرض للمساءلة القانونية. سنتعرف أيضا على بعض النقاط التي يجب الالتزام بها لحماية موقعك الخاص، وسأضيف أيضا بعض الفيديوهات والشروحات في مجال الويب عامة وخاصة. Let's move. أولا وقبل كل شيء سنتطرق إلى التجارة الإلكترونية وما تسمى بالإلكترونيك كوميرس ومتى بدأت. في بدايات الإي كوميرس سنة 1971 أول عملية وهي C2C، يعني consumer to consumer. كانوا الشباب يتداولون نوعا من أنواع المخدرات. هذه هي أول عملية تجارية إلكترونية سجلها التاريخ. وبعد ذلك سنة 1973 كان أول نظام تسويق إلكتروني ألا وهو البي تو سي، يعني البزنس تو كونسيومر. وسنة 1981 ظهر البي تو بي ألا وهو البزنس تو بزنس، يعني شركة لشركة. على سبيل المثال موقع علي بابا. نموذج البي تو سي هو الأكثر مثالا والأكثر شهرة على سبيل أمازون. ونموذج سي تو سي ألا هو كونسيومر تو كونسيومر أكثر نموذج عالميا هو موقع اي باي. كما يعلم الجميع أن هناك العديد من الأشخاص يعملون فقط على مستوى السوشيال ميديا، فيسبوك، انستغرام إلى غير ذلك، لكن نحن نريد إنشاء متجر إلكتروني احترافي. سنحتاج بعض التقنيات الغير مكلفة. سنحتاج سكريبت اللي هو الكونتنت مانجمنت سيستم CMS. هذا CMS سيعطيك تقرير الشراء اللي هو طابلو دو بور، ويدير العمليات الحسابية وعمليات البيع إلى غير ذلك من الموديلات المجانية. الآن سأتكلم فقط على اثنين من open source أو سكريبت أو CMS Content Management System. أنا شخصيا تعاملت معهم وبشكل شخصي. أولا سأتكلم عن الووكوميرس. ووكوميرس هو open source as add-on، يعني add-on يعني نقوم بإضافته إلى الوورد بريس لكي يصبح لدينا موقع إلكتروني دو كوميرس. ثانيا سأتكلم على البريستا شوب. بريستا شوب أنا شخصيا من عشاق البريستا شوب. وبعد سأتكلم على الماجنتو. الماجنتو اشترته ايباي فقط نقطة. ماجنتو اشترته ايباي وهو يدعم اللغة العربية، لكن فقط يجب أن تكون بروفيشنال لكي تستغل قوة الإي كوميرس سيستم التي توجد به. السام اس بريستا شوب لم أتطرق إليه لأنه هو موضوعنا وهو هدفنا لإنشاء موقع إلكتروني خاص بك. بعد ذلك عندما تقوم بهدفك عندما تقوم بإنشاء فكرتك عندما تقوم بإنشاء فكرتك يجب الانتقال إلى دراسة السوق لكي يكون مشروعك ناجحا. لا تنسى هذه الخطوات. بعد دراسة السوق ستتطلب إلى ما يسمى بالبزنس بلان أو المخطط التجاري، وأشهرهم البزنس موديل. على سبيل المثال بزنس موديل فيه العديد من الجداول، ربما تسع محاور سنتطرق لها. سنبدأ أولا ب Customer Segment اللي هو شرائح العملاء. ثانيا سننتقل إلى ال Value Proposition وهي القيمة المضافة أو العرض المقدم، ماذا ستقدم للسوق. ثالثا سننتقل إلى Channels وهي قنوات التوزيع أو القنوات الاتصال بالشرائح Customer Segments. رابعا سننتقل إلى Revenue Streams ألا وهي مصادر إيرادات، هي نقطة جد مهمة. خامسا
سننتقل إلى الكي ريسورس، يعني الموقع الإلكتروني الخاص بك وفريق العمل إلى غير ذلك. عفوا، يجب ملء هذه المحاور لكي تقوم بتحديد هدفك ونوع عملك أو نوع فكرتك. سننتقل بعد ذلك إلى ال Key Activities. Where is Key Activities? This Key Activities ألا وهي الأنشطة الرئيسية. بعد ذلك سننتقل إلى Key Partners ألا وهي الشراكة الرئيسية. شكون اللي غادي يبني معاك هاد المشروع ديالك بيان سور لإنجاحه واستخدام الطريق الجيدة. بعد ذلك سننتقل إلى آخر مرحلة ألا وهي الكوست ستراكشر، هيكلة التكاليف. هناك العديد من الفيديوهات في اليوتيوب لشرح البزنس موديل كانفاس، لذلك يمكنكم التطرق إليها. بعد ذلك أي شخص فيكم يفكر في مشروع جديد يريد تقديمه للسوق يجب عليك أن تعلم أن نظرتك لمنتوجك تختلف عن نظرات الناس إليه، ألا وهو المنتوج. وهذا هو الخطأ الذي يقع فيه أغلبية الناس. دافيد سكوت هو إنسان سبيسياليست في الماركتينج. كان قال لهم مقولة، كان قال لهم customer doesn't care about your product or your business, they only care about then sales. يعني العميل لا يهتم أبدا بالمنتج أو بشركتك، هما فقط يهتمون بالمنافع التي سيحصلون عليها من خلال منتوجك. الآن سنتطرق إلى المرحلة التطبيقية. أول شيء سنذهب إلى موقع l'auto-entrepreneur rn.ae.gov.ma/registration. ستقوم بملء هذه الاستمارات. ستجد العديد من الفيديوهات طريقة شرح هذه الاستمارات، لن أقوم بشرحها لأن هناك العديد من الفيديوهات في يوتيوب كيفية شرح طريقة الاستمرار ملء هذه الاستمارات. بعد ذلك عند ملئها يجب عليك دفعها وتقديمها لبريد بنك. ستقول لك تلك الموظفة المدة الزمنية التي تستهلكها لاستخراج بطاقتك والبدء بعملك. بعد ذلك هناك موقع اسمه voilà l'Office marocain de la propriété industrielle et commerciale. هذا الموقع لكي تقوم بتسجيل فقط اسم شركتك. عفوا، لشرح مبسط هنا في هذه الاستمارة إذا أردت معرفة بعض المعلومات عن بعض الشركات فقط يمكنك كتاب اسم الشركة وسيطلعك على بعض المعلومات بها، مثلا لا فورم جوريديك، الار سي ولا الاي سي او ولا الكابيتال شيفر دافير دو لا سوسيتي، إلى العديد من بعض الامتيازات. الآن سنتطرق إلى directonpeak.ma. لبعض المعلومات فقط، هذه أشياء قانونية لكي تظل دائما تحت حمايتك القانون. Donc, demande un certificat négatif. Donc, le type de bénéficiaire, كاين personne physique كاين moral. حنا bien sûr غنختارو personne physique. أيضا لن أريكم كيفية ملء هذه الاستمرارات، هذه أشياء اعتيادية. هنا ملء le nom, le prénom,
le type d'identité, la carte nationale ou le passeport ou la carte de séjour. Bien sûr, moi, il a qu'un مغربي ما خصكش دير carte de séjour. Donc le numéro de l'identité, le numéro de la carte nationale, l'adresse, les billets voix. Donc هذه نقدر نشرحها لكم. هذه كتعني رقم الزنقة واسم le nom de la rue et le numéro. Donc هنا بلا ما دير المهم الا درتي هنا le nom et le numéro. بعد ذلك لو كود بوستال، بعد بي بيان سور ماروك، في مدينتك، الناسيوناليتي بيان سور ماروك، التليفون والتيليكوبيور. التيليكوبيور هو الفاكس، الا كان عندك الفاكس ديرو، ما كانش عندك ما كاينلاش. دونك ليميل ليتاب سويفون، ما كاينلاش ندير انا ليتاب سويفون، غدير لو دوموندور، تصل لي دوموندور. لي دوموندور نفس لي كاز، الا كانوا عندك نفس يمكن لك تعمرهم. في هاد لي كاز هادو دايرين لك les champs marqués sont obligatoires. Les champs marqués sont obligatoires. لذلك OVH Maroc. كنجيو الويب هوستينغ، ابري كنجيو l'hébergement de l'hébergement web 17. كنجيو la création de site internet PrestaShop. للمعلومة OVH يمكنك من تحميل CMS على هو البريستاشوب de A à Z. لن تجد أي صعوبة في تحميل الموقع وإنشاء الباز دو دوني بالباك اب إلى غير ذلك من الصعوبات. بعدها سنختار باك بيرسو، كوموندي. للإشارة OVH يحتوي فقط على .com، يحتوي فقط على اكستنسيون .com. إذا كنت تريد أخذ اكستنسيون .ma هناك موقع آخر اسمه إبر جاهز. فوالا هنا كنجيو كنكوشيو على اكستنسيون .ma و اكستنسيون .com بوغ لا ريشيرش. نجيو بوغ لا ريشيرش نديرو اجي تشري. درتها هكا باش تكون شويه نقدروا باش ما نلقاوهاش ريزيرفي، نلقاوها ديسپونيبل. دونك بوغ لا ريشيرش كاينين دوز اكستنسيون. فوالا اجي تشري كاينه يمكن ليك تريزيرفيها، tu peux choisir اجي تشري في ليكستنسيون .ma وفي ليكستنسيون .com. للمعلومة OVH لا يحتوي على .com، لا يحتوي على .ma، يحتوي فقط على .com و .shop والعديد من الاكستنسيونات. نديرو اجي تشري. قالك فيسيزي لو نون دومين يعني ليكستنسيون. هنا يقدر يعطيني لاكسي بوغ لا ريشيرش. للمعلومة إلا كنتي باغي مثلا أجي تشري، هناك أيضا لو باك خاص ببريستاشوب عند إبر جاهز. يمكنك أيضا استخدام هذه الشركة، لكن حسب خبرتي وتعاملي مع OVH فأنا أفضل OVH. Continue. Donc on a le prix gratuitement pour les services OU, pour les services TNSS.
continue. choix d'un module préinstallé. كيف قلت لكم كاين ديجا العديد من السمات، كاين ووردبريس، كاين بريستاشوب، كاين جملة، كاين دروبال، كاين العديد من السمات. نحن سنتطرق إلى بريستاشوب. سنختار بريستاشوب. أخيرا le prix total TTC c'est 343. Si vous avez déjà un compte, tu peux remplir l'identifiant, le mot de passe. Si vous n'avez pas un compte CVH, il faut faire une inscription de A à Z. Donc Maroc, type de compte associé entreprise, électi auto-entrepreneur, dire entreprise. كنتي particulier دير particulier، وتقدر تبدا particulier ومن بعد تعيط لهم تقول لهم بغيت نبدل لو ستاتي auto-entrepreneur. Le prénom par exemple المدني انا ديجا مانسكريفي عندهم، دونك غادي يعطيوني. دونك ندير شي سمية اخرى، عزيز علي، mot de passe، ايميل je sais pas، ندير ايميل، ندير الميل ودير لو كود بوستال ديالك هنا، ودير المدينة ديالك، تليفون هنا غدير ام ولا كنتي فام، لا في دو نيسونس المدينة اللي دزتي فيها. دونك خصني نعمر انا هاد سميتو لو كود اللي غابة، numéro du téléphone créer un compte. Voilà, déjà enregistré. Donc ملي كتكمل l'inscription كيعطيك ليدونتيفي باردون ديالك. هنا عمرت جي رومبلي دوك لي كاز باسكو كاين ان مود دو بايمون غادي نوريكم كيفاش. دونك هادو لي بروبريتير ديال لي زيميل كونتيني نتما سون كونفيغوري دي ان اس. انا غادي نوريكم ايتاب باغ ايتاب. جي بري دونك الاغلبيه ما غاديش يقرا هاد لي كونديسيون بارتيكولير، كنبدل تقراو ولكن ما كاينش لاش تقراو داكشي طويل غادي نسخفكم. دونك سي لا ديرنيير ايتاب paiement. Le paiement, voilà, هنا كيعطيك le paiement de la commande، كيعطيك la commande ديالك. Voilà le total TTC c'est 343. Pour le paiement, on dit qu'il y a un paiement par chèque et un paiement par versement bancaire. Voilà, pardon, j'ai pas fait attention. Bon, information virement provenant d'un établissement bancaire situé sur le territoire marocain uniquement. Bon, afin de retrouver plus facilement votre paiement, envoyez-nous obligatoirement une pièce jointe sur support-virage.ma. Bon, ملي غادي تمشيو تخلصوا هاد لو مونطون هذا في هاد لوغيب هذا، دوميسيلياسيون هي بي ام سي، يعني تمشيو لابونك بي ام سي ماشي بي ام سي، بي ام سي.
غتجيو لو نيميرو دو الويب، غديو معاكم هاد لو نيميرو دو الويب، غديو معاكم هاد لوردر. السيده اللي غدير لكم الفيرسمون في لا بنك غتعطيوها هاد لوردر، غتعطيوها 350 باش ترجع لكم موني. من بعد ملي تعطيوها لو غيب ودوز لوبيراسيون غيعطيوكم لو روسي. تمشيو تصيفطوه ليهم، تصوروه ولا تسكانيو وتصيفطوه ليهم في لو سيبور cma@ovh.com. Attention, le paiement par versement prend 24 heures. يعني هاد لا كوموند اللي درتي ما تفوتش 24 ساعه باش ياكتيفيو لك لا كوموند. انا كنصحكم ملي تصيفطوا الايميل تعيطوا ليهم تقول لهم فوالا حنا خلصنا، امتى غتطلقوا لنا؟ لمده 24 ساعه، الغد اللي في الصباح كيطلقوا لكم لو سيت ديالكم. دونك نجي نوريكم لي زيتاب الثانيين اللي غتدخلوا في الايميل ديالكم، اللي غدوز ديك 24 ساعه وغتدخلوا الايميل ديالكم كيصيفطوا لكم جو كخوا شي 7 د لي زيميل. الميل خاص بالفاكتوراسيون، الميل خاص لي كوردوني د اف تي بي بور هيبرجي بور موديفي في لو كود سورس. كيعطيوكم اوسي لو نون دوتيليزاتور، لو مو دو باس اوطون كو ادمينستراتور، اوطون كو ادمينستراتور باش تدخل لانترفاس د لو سيت. دونك انا غادي نوريكم مثلا. دونك هنا كيجيو كيصيفطوا ليك دي زيميل. فوالا دونك كيصيفطوا لك لو بروميي ايميل هو لاكتيفاسيون دو فوتر ايدونتيفيون اللي كدير لانسكريبسيون، وكيبدا يعطيك دي نوتيفيكاسيون دي زيميل على شكل دي نوتيفيكاسيون ملي تدخل لانترفاس ديالهم. كيعطيوك لو بروميي ايميل فيه لو بروميي ايميل فيه ليدونتيفيون د الاف تي بي. نصح لكم كيفاش غتعاملوا مع الاف تي بي، شنو هو الاف تي بي لا غير ذلك. نحاول نبسط لكم ماكسيموم اف تي بي. اف تي بي كاين كي سكون ابل الفايل زيلا. فايل زيلا هاد الفايل زيلا هو اللي عنده علاقه داك لي بيرجو، داك الهوستينغ، داك لو سيرفور اللي عندهم باش هما عاطينك داك ليسباس باش تيبرجي عندهم. فوالا كاين هنا لو نون هوت يعني السميه د الهوست، تشدها دير ليها كوبي كتجي للفايل زيلا كتكوليها هنا في الهوست. فوالا كتجي تاني عندهم هنا ليدونتيفيون يعني اللوغين ديال اف تي بي، كتجي الفايل زيلا كتجي اليوزر نيم كدير ليدونتيفيون ديالك. هنا عاطينك لو مو دو باس ديال اف تي بي، كتجي هنا لو مو دو باس كدير كوبي، كتجي الباسورد كولي، كتجي البور. اغلبيه لي بور كيعطيوهم 21، سوا دخلتي البور سوا ما دخلتيش ماشي مشكل. كويك كونيكت هنا هو غيتكونيكتا مع السيرفر. اوكي ها هو تكونيكتا. اون فوا تكونيكتا مع السيرفر عطاك هنا هاد لي دوني. فوالا هاد لي زيتاب اللي كنشرح لكم حنا كنا كنديروهم شحال هادي راسنا، ما كانش بريستاشوب، ما كانش باردون في اش هو اللي تيدير هاد الطريقه هادي د ليبرجمون هذا. دونك هنا عندك لوكال، هنا عندك البيسي ديالك. ها هو فوالا هنا اللوكال سيت، هنا عندك البيسي ديالك، هنا عندك الريموت سايت يعني هنا عندك لاسباس ليبرجور اللي عاطينكم هذيك لاسباس فين حاطين فيه لو سيت ديالك. دونك فوالا كملوا بعد الشرح لي زيميل ونجيو. فاش جينا قالك هنا كيعطيك هنا كيعطيك لي كوردوني ديال سميتو ديال الاف تي بي. هنا هادو ما غاديش تحتاجوهم. دونك فوالا كيقول لك هنا ليان دلاكسي يعني ليان دلاكسي دو سيت ديالك.
كيعطيك اللين ديال الويسيت ديالك. بحال مثلا حنا شرينا لو نون دومين اجي تشري بوان كوم، غير كيعطيك اللين اجي تشري بوان كوم، كيعطيك اللين دادمينستراسيون، لانترفاس دادمينستراسيون. لانترفاس دادمينستراسيون غتكليكيو عليه غيعطيوك لانترفاس دادمينستراسيون. كنمانيبيولي في لو بروجي ديالي، غادي نبلوري هادشي هذا باش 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 نوريكم لي كوردوني ديالي بيرسونيل. كطابي ها هو يعطيك لو مو دو باس، كتجي تا هو كدير لي كوبي كولي، كتجي للانترفاس كتدخل لو مو دو باس، فوالا كدير كونيكسيون. فاس دو في اش لادمينستراسيون انا غادي ندخل ليها حتى هي. انا غادي نطابي سي، انا غادي نشرح لكم الطرق. دابا لو سيت ملي كنجيو ليه، انت فاش كتبرجي عند او في اش ما كيكونوش عاطينك الاش تي تي بي اس. كيفاش تدخل لاش تي تي بي اس وتاكتيفيه من الاول حتى الاخر؟ انا نبدل الكوبي رايت حيت كيكونوا هنا دايرين اي كوميرس باي بريستا شوب. جيو الفايل زيلا، الا كليكيتو على الدوبل في تحلوا الدوسي ديال بريستا شوب، ها هو راه كيكونيكتي هنا باش يحل دوسي. فوالا كتلقاو ادمين. هاد لو نو هذا اللي كاين في هاد لو دوسي تشدوه غديروا ليه كوبي. مثلا ما عرفتوش هكا، مثلا ما عرفتوش نورمالمون غتلقاو في الايميل، ما كاين حتى شي صعوبه. كتكوبيو وكتجيو كطابيو مثلا السميه اجي تشري، كديروا سلاش وديروا كنترول في، تكوليو السميه ديال لو دوسي اللي وريتكم، غادي تطلع لكم الانترفاس ديال لادمينستراسيون. ولكن الا جيتو سميتو غتلقاو ميل مكتوبه فيه فيليسيتاسيون فوترو ايبيرجمون بيرسو انستالي. فوالا غتلقاو ليان دادمينستراسيون هو هذا. قلنا غتكوبيو، نعاود نكونيكتي ملي خرجت. فوالا راه كديروا كاين هنا نون دادمينستراسيون دو هادشي راه طرقت لك قبيله، انا كنعاود فيت في. وكاين المود باس، كطابيو لوغين كطابيو المود باس كيتكونيكتا. بون اي سيت كيف ما بغى يكون نوع، كيف ما بغى يكون نوع، كتجيو خصكم تلقاو نمشيو اي سيت كيف مثلا فيسبوك، مثلا ولا مثلا شوف فيسبوك بوان كوم مثلا. مستحيل ما نلقاوش فيه الاش تي تي بي. صافي هاد العلامه هادي كتعني ان الموقع ديالك الي سيكوريزي. بون باش ناكتيفيوها انا غادي نمشي معكم دابا باش ناكتيفيوها. كاينين جوج ديال لي ميثود. كاين خصك تدخل للانترفاس ديال او في اش تدخل تكونيكتي في لو كونت ديالك. باش درتي الانسكريبسيون الاول المود باس اللي درتي واللوغين هو باش غادي تدخل به. دونك فوالا كتجي باردون ايبيرجمون كتكليكي على لو سيت ديالك. انا هنا راه عندي سيرتيفيكا اس اس ال وي سامي الي اكتيفي. نتوما راكم غادي تلقاوها نو. كتجي ميلتي سيت غتلقاو هنا ديزاكتيفي. باش تاكتيفيوها تجيو هاد ليكون ديال بارامتر دير موديفي. غتلقى هاد الاس اس ال غتكوشيها تهبط دير سويف، دير ليطاب سويف. ها هو كيقول لك ها هو اكتيفي فاليدي. صافي كتفاليدي لا ميم شوز هنا غتجي غدير ريجينيري لو سيرتيفيكا اس اس ال، غدير فاليدي. انا حيت ديجا ريجينيريتها دابا شويه وكتاكتيفها لك من ناحيه الهوستينغ. ولكن الا بغيتو تعيطوا ليهم بلا ما تمحنوا راسكم في هاد لي زيتاب، غير عيطوا ليهم راه هما غيأكتيفيوها. هاهي تعيطوا لهاد النيميرو هذا غادي يجاوبك السيد ولا السيده. المهم تقول ليه بغيت ناكتيفي الله يخليك الاش تي تي بي اس غيأكتيفي ليك. ولكن ما غاديش يطلع ليك انت ديك الساعات، خصك تمشي تدخل لادمينستراسيون. ها هي غتجيو ديروا جينيرال
فوالا تاكتيفيوه هنا غادي يكون هنا الا جو كخوا ما غاديش يكون ما غادي تبغيش تاكتيفي ليكم غتلقاو هنا واحد اللين غتلقاو هنا واحد اللين فوق كليكيو عليه غتكليكيو على داك اللين باش تكوشي باش يعني باش تكون نو باش تكوشيها لوي غتكوشيها لوي وتاكتيفي حتى هاد الاس اس ال هو تاكتيفي غتهبط هنا غدير اونغيستري فاش غتجي للسيت ديالك وغادي دير اكtualiser غتلقى ال HTTPS طلعت تلقاها طلعت بون اي مشكل غادي تلقاوه ما فهمتوش شي حاجه سولوني في الجروب غادي نحط لا ريبونس بلا ديمونستراسيون هكا بون في السيت كتجي لو سيت كتلقى دي كوردوني دو ديمونستراسيون هادشي كلشي انا يلاه بدلت يلاه كنت خدام في هاد السيت هذا وبدلتهم هنا هذا كله سميتو الفوتر هذا كله سميتو الفوتر هذا سميتو الكوبي رايت هذا غادي نعطيكم فاش تجيبوا الكورسور ليه غادي نعطيكم اللين الا كليكيتو عليه غيديكم بريستاشوب نوريك كيفاش ديزاكتيفي داك اللين وكيفاش تبدل تشونجي هاد الكوبي رايت دونك كتجي اوسي لادمينستراسيون داكشي راه مانيبيولابل ما كاينش فيه المشاكل داكشي ساهل بون غتجيو باش نشونجيو قلنا الكوبي رايت غتجيو لانترناسيونال غتجيو تراديكسيون غتجيو هنا غديروا تراديكسيون دو تام هنا غتخليوها كلاسيك لا لونغ غادي ديروا انجليش وغادي ديروا حتى الفرونسي ولكن الا بدلتوها في الانجليش وبدلتوها في الكود غتولي تبان انجليش ما دونك مكاينش مشكل خليو غير انجليش انا سيروا معايا بهاد لي زيتاب اللي غادي نوريكم دونك هنا طلع هاد الموديل غتهبط الشوب غتكليكي على التام غادي تمشي تقلب باش بلا ما تقلب غتجي هنا لا باغ دو ريشيرش غتكتب رايت غيعطيك هاد الكوبي رايت هاد الكوبي رايت حتى 2018 تخليها غتلقى اي كوميرس سوفتوير باي بريستا شوب غتبدل غير اي كوميرس سوفتوير باي بريستا شوب غدير نتا مثلا all right reserved by اجي تشري فهمتي ولا managed by اجي تشري فهمتي وغدير هنا enregistre فوالا اجيو نمشيو للكود باش تفهموا اكثر هنا هاد الانترفاس د ليبرجمون هادي د اللوكال خصكم باش الا مشى لك الفيشي ولا وقعت لك شي حاجه خصك تيليشارجي ما وقعوش في المشاكل تيليشارجي لا ميم فيرسيون عندكم تيليشارجيو لا ميم فيرسيون اللي عندكم الناس اللي حيت راه كل مره كيبداو يبدلوا لي فيرسيون دابا حنا في الاب بوان 1.7 واقيلا بوان 1.2 جو كخوا 1.7.1.2 المهم 1.7 هي اللي جديده دابا هي اللي غتدخلوا تيليشارجيوها دونك كتيليشارجي ملي كتيليشارجي كيعطيك الفيشي وين راه يعطيك هاد الفيشي www ها اكستراكتي تلوحو في البيرو ها هاد الفيشي هذا راه نفس هذا كليكيت هنا دو بوين باش يرجع ليا بريسيدون لهاد الدوسي ها هو نفس هذا دوك لي دوني اللي كاينين تما كاينين هنايا دونك باش نجيو نبدلهم دونك غادي نجي مثلا بلاتي التولز اللي غادي نخدمو بها هي النوت هي اللي سهله وما صعيباش نوت باد بلس ها هي هادي غادي تيليشارجيوها هادشي راني طولت باش يكون الوضح باين راه مازال باقي لينا فيديوهات باش بزاف الحوايج باقي لينا باش نقدروا نبدلوا التومبليت باش نلعبوا في التومبليت نلعبوا في الكود نطرقوا داكشي كلشي غنطرقوا ليه راه كيف قلت لكم اللي مانيبيولابل
Voilà les commandes, les factures, les avoirs, les bons de livraison, le panier, les catalogues, les clients, les adresses ديالهم, les services de clients, statistiques. كلشي هادشي غادي نطرقوا ليه ان شاء الله. دونك هنا كتجي تيليشارجمون. ما كاين لاش نوريكم تيليشارجمون كيفاش تيليشارجي. صافي راه غادي تيليشارجي، غادي يطلع لك. دونك ها هو انا راه ديجا متيليشارجي فين نوت با بليس بليس. دونك غتجي هنا www، غتحل هاد www فين غتمشي. دابا حنا كنقلبوا، هذا هو اللي غيكون صعيب عليكم، ولكن اي حاجه ما لقيتوهاش غادي تطرحوا السؤال في الجروب. غادي نخلي لكم ليان الجروب في الديسكريبسيون. اي سؤال غادي تلقاو الجواب ديالو ان شاء الله بلا ديمونستراسيون اون فيديو. هكا قلنا باش تبدل الكوبي رايت في الكود كيفاش غادي دير لها. غتجي هنا، غتمشي للتيم، غتكليكي على كلاسيك تومبليت. غادي ندخلو حتى للتشيك اوت، ما تنساوش بلاتي باش ما ندوخكمش من غادي نمشيو للتومبليت. غنمشيو با هاد الدوسي، من بعد غادي نمشيو هنا فواتر. ها هو الفوتر غادي نديرو بلاتي نكليكيو ضربه نوت باد اديت نوت باد بليز بليز. ها هو فتح لينا الكود. هنا غتجيو تهبطوا لتحت هنا باش نتوما ما تدوخوش. هو راه كيبدا يموديفي، مره يموديفي راسو، حيت هو كيكون عندهم دي كود ديالهم. انت باش ما توقعش المشاكل غنبدلو في الكود باش هما اون فوا كيديروا لاناليز ديالهم كيخليو موديفيكاسيون في الادمنستراسيون. بون قلنا لهاد الكلاس هادي الا بغيتي انت تحيدها كومبليتمون ولا تخليها. انا حيدتها كومبليتمون، خليتهاش. هنا كاين كونديسيون ديتيليزاسيون. فوالا لي ريغل. هنا هادوك القوانين السيت ديالك. شنو هما القوانين الداخليه السيت ديالك؟ هادو خصك كلهم تعمروا. هادشي كلشي غادي نطرقوا ليه ان شاء الله. تقدر تجي تهز الليان ديال هذا ودير ليه كوبي، تجي تعطيه ليه في الكود. قول ليه ودي ما بغيتوش ملي كليكي لي على داك سميتو يديني لهذا بريستاشوب، بغيتو يديني لهذا بهذا الكود. يعني ان فوا غيمشي كليكي على الكوبي رايت غيطلعو غيديه لي كونديسيون ديال لو سيت ديالك. بغيتي انت تحيدو كامل. انا كنحاولش نهضر معكم بلي مو تكنيك باش ما تدخلوش. الا جيتي هنا اي كوميرس سوفتوير باي، شنو غادي دير؟ غدير مناجد باي. غتجي هنا تخلي هذيك، غتجي هنا وغادي تبدل دير اجي تشري. غتجي غتاورجستريها، غتجي الكود فين حاط انت الفيشي، حاطو في قلنا عاقل انت على الليان. دابا هذا هو الليان. فين دخلنا؟ مشينا للديسكتوب اللي هو البيرو، دخلنا www، دخلنا للتاب، دخلنا كلاسيك، دخلنا تومبليت، دخلنا هاد لو دوسي، هزينا فوتر هاكيك. غنمشيو لفايل زيلا لا ميم شوز في هاد لو دوسي. غندخلو www باش ما ندخلوش هنا. نجيو هنا نكوبيو هاد اللوكال، نمشيو لفايل زيلا نعطيوها ليه في اللوكال، غادي يجبدها لك ديريكتومون. هو ديريكتومون جبدها لك. دونك هنا وسي باش ما تدوخش. دخلتي www، ها www، قلبوا على التيم ها التيم اونطري باش يفتح لك الدوسي. ها هو دخل ليها، ها التيم، ها كلاسيك. ندخلو شنو تابعها كلاسيك، ها كلاسيك اونطري. بعد كلاسيك تابعها تومبليت، ها تومبليت اونطري. ها بارتيال اونطري، بارتيال اونطري. ها فوالا ها الفوتر، هذا هو اللي فيشي اللي موديفيت فيه. هو هذا الفيشي اللي موديفيت فيه. انا كنخدم في اللوكال. هذا هو الفيشي اللي موديفيت فيه. اورجستريت
هي اونغيستريت. ملي اونغيستريت غنجي غنجليسي، غنقول ليه اودي غادي نجليسي ليه الفيشي هنا. فهمتي كيفاش؟ غادي نجليسي ليه الفيشي هنا. ها غدير اوكي، اوتوماتيكمون بدلو. صافي ها هو قال لك all file have been successfully، يعني داز بنجاح، العمليه قامت بنجاح. المهم دابا انا بدلت، ها هو تابلودا. الا مثلا بغيتي تعاود ترجع ها هو راه كيبقى عاقل. ها هي غتبدل، اجي تشري، ها هي كتبدل، ها هي راه بريستا شوب، ها هو ماناجيد باي، ها هي رجعت سوشيو بوكوم، ها اللين اللي كان هو رجع، ها هو يبدل لي بريستا شوب. انا رجعت حتى الاخر. الا درت مثلا ما فهمتش وحلت باش ما يمشيش ليا الكود، باش ما يتخربقش ليا الكود، مثلا شي واحد جاب داك يخربق في الكود، باش اما ربنا انسان ما عرفتيش شنو كيوقع. كتجي كتعاود اوريجيستري، قلنا كتعاود اوريجيستري، كتجي للدوسي هنا كتاكتواليزي باش ما يبقاش هاد ليستوريك، كتجي هنا كتجليسي تاني، كتقول ليه تاني اوكي. فاش كتبدلو هادي كاين اخر تاني خصنا ندخلو ليه نبدلوه. نرجعو بريسيدون التيم، لا بلاتي بقاو في الكلاسيك. من الكلاسيك غادي نمشيو للتومبليت، من التومبليت غنمشيو للتشيك اوت، من تشيك اوت غنمشيو بارتيال، غادي نلقاو دوسي اخر فوتر تا هو، نكليكيو ضربه. الا بقى حلينا هنا راه ما غاديش يحل لينا جوج ديال سميتو، هذا نسدو، هذا غنسدو اللي فيه شي بسميه وحده. ها كنجيو هذا تا هو، شنو غادي نلقاو فيه؟ ها هو لهاد الاي كوميرس سوفتوير باي. هنا غتجي هنا الاي كوميرس سوفتوير باي، غتبدلها غتردها مثلا ماناجيد باي، غتحيد هذيك او كوميرس سوفتوير، ماناجيد باي، ماناجيد باي. غتجي هنا لهاد بريستا شوب وغتردها جي تشري، صافي. اونغوجيستري لا ميم شوز في الفايل زيلا، غترجع بريسيدون بهاد دو بوين، ترجع حتى لها نتا تيم كلاسيك تومبليت بارسيال. نتا غتمشي لتشيك اوت، غتجي هنا بعدا باردون، غتجي هنا غتكوبي هذا عندكم، تبدلو في لي كود، ركزو مزيان في لي كود، غتكوليو داك لو ليان اللي قلت لكم اونطري. هنا فين كاين فوتر، جي بارتي حتى هي تكليكي، هنا فين كاين الفوتر، ها هو الفوتر. غتشد هذا غتجليسيه هنا، يعطيك داك الميساج اوكي صافي، غتتم العمليه بنجاح. صافي. من بعد فاش كتجي لو سيت كتاكتواليزي باش كتشوف هادوك لي موديفيكاسيون واش وقعوا ولا لا، باش كتشوف هنا فعلا واش تبدل ولا لا. الا ما تبدلش راه بعد شي وحدين راه غيلقاوه ما تبدلش، حيت لي نافيغاتور اللي كنخدموا بهم كيبقاو عاقلين على لي ستوريك باش تكون ديك لا رابيديتي. باش ما يبقاش عاقل على لي ستوريك كتجي تمسح لي ستوريك، تجي لي ستوريك هنا هو لي ستوريك، بغاتي تمسح لي ستوريك تمسحو. ملي تمسح لي ستوريك غتجي تعاود تاكتياليزي وغتلقاها تبدلات. بون نمشيو كيفاش نبدلو كومون كوريجي لي زيليمون دو في الباك اوفيس. الكود مشى لي دو لا بوتيك. دونك قلنا كيفاش نكوريجيو لي زيليمون بوغ في الباك اوفيس et comment effacer les données de la boutique de démonstration. Donc كنجيو paramètres
كنمشيو كونتاكت، كنمشيو لي كوردوني دو ماغازين. فوالا هنا راه غادي تلقاو دي نيميرو باغ ديفو. انا راه هادشي راه غادي نبلوريه حيت هادو دي كونتوني بيرسونيل. كتلقى هنا النمرة ديال لا ديمونستراسيون ديال بريستا شوب. غتلقى هنا دي زانفورماسيون دو لا بوتيك تا هما دي زانفورماسيون ديال سميتو، وغيتبدلو لكم كيفاش تبدلوهم. تجيو لو كوردوني، لي كوردوني تبدلو لو نون دو لا بوتيك، لادريس ميل، ماتريكولاسيون هادي بلا ما ديروها باش ديروها. دونك لادريس ديالكم فين جيتو، الكود بوستال، المدينة، الدولة، الفاكس، التليفون. كتأونجستريو لي كوردوني. اي فوالا هادو هما لي موديفيكاسيون لي غادي يكونوا اليوم. غادي نزيد نشرح لكم غير شويه لي برودوي باغ اكزومبل كيفاش فوالا ها هو لي برودوي، ها هما لي برودوي. درس اخر غادي نشرح كيفاش تموديفي لي برودوي. كيفاش مثلا الا كان عندك مثلا تيشيرت اون بلون في لا ميم تيشيرت، عندك لا ميم تيشيرت لا ميم طاي، عندك دي كولور ديفيرون، كولور ديفيرون، مثلا الروج البلو. كيفاش تموديفيهم، تخليه مثلا تحط التصاور كاملين، تحط البلون تحط الروج، وفي نفس البرودوي غادي يجي يعطيك هنا غادي يفتح لك ايكون فيها واش الجون، فوالا الكولور، واش الجون واش البلو واش الروج. فهمتي راه ساهل بزاف. غادي نوريكم كلشي غنمشيو ليه ان شاء الله، الديسكريبسيون، الثمن، لا ليفريزون. هو راه كيكالكيلي داكشي راسو. ان شاء الله غادي نطرقوا داكشي حاجه بحاجه ان شاء الله. معكم أيوب المدني، شكرا جزيلا لمشاهدتكم هذا الفيديو. إذا وجدت هذا الدرس مفيدا لك لا تبخل عليك بإبداء إعجابك في يوتيوب وبالضغط على لايك أو ديسلايك، وأتطلع إلى رؤيتكم